حضرتك من محبي القهوة زيي أكيد بيجيلك في بالك أسئلة كتير وأنت بتشرب فنجان القهوة بتاعك الصبح. يمكن أهم سؤال بتسأله لنفسك ليه سر القهوة بالذات إن إحنا لما بنشرب القهوة وإحنا تعبانين أو إحنا مرهقين بنحس بالإحساس إن إحنا بنفوق وما بنحسش بالإحساس دوت مع مشروبات تانية كتير. هل يا ترى القهوة بترفع الضغط ولا ما بترفعوش؟ هل يا ترى بترفع السكر ولا مش بترفعه؟ هل يا ترى فعلا هي بتساعد على التخسيس وبتزود معدل الحرق ولا دي أكذوبة؟ محتوى مميز جدا لعشاق القهوة وأنا منهم من جوه الصيدلية. السلام عليكم واهلا بيكم من جوه الصيدليه. وكان يا مكان في الحبشه كان رعاة الاغنام بيشوفوا ان الاغنام بتاعتهم لما بتروح تاكل من عشب معين كان بيزيدهم طاقه ونشاط وحيويه. يعني تتبعوا الاعشاب ديت واخدوها وجففوها وعملوا منها مشروب برضو انعكس على نشاطهم وحيويتهم. المشروب دوت جففوه وانتشر المشروب ده للعالم كله واصبح المشروب ده مشروب القهوه. مشروب القهوه او جولد الليكويد اللي هو تاني اكبر مشروب بيستهلك في العالم بعد الميه. مشروب القهوه اللي هي تاني اكبر سلعه بتتباع في العالم بعد النفط. من اهم المشروبات اللي لما بنشربها بنحس بتغير في مودنا وفي مزاجنا وبتفرق معانا كتير جدا. السر في ان احنا لما بنشرب القهوه عن بقيه المشروبات التانية بنحس بالتغير ده. ليه بنحس بالتركيز؟ ليه لما الطلبه ليله الامتحان بيشربوا قهوه عشان تزود تركيزهم؟ ليه لما واحد راح يلعب رياضه بيشرب فنجان قهوه قبل ما يلعب جيم او يلعب رياضه عشان بيحس ان هي بتزود من مجهوده البدني؟ الكلام ده كله ليه تفسير علمي، ان احنا لما بنصحى من النوم بيبدا يتكون في جسمنا مركب اسمه الادينوسين، ومع تراكم اليوم بيبدا الادينوسين ده نسبته تزيد ويروح لمستقبلات في المخ، يبدا الاحساس بتاع الكسل والنوم والنعاس يعني يراودنا ونحس ان احنا عايزين ننام. سبحان الله، الكافيين اللي هو المركب الاساسي في القهوه ليه نفس التركيب الكيميائي بتاع الادينوسين، عشان كده الكافيين بيروح يجري بسرعه يقفل مستقبلات الادينوسين اللي موجوده في المخ، ومن هنا بنبدا نحس ان احنا عندنا فوقان وعندنا تركيز وعندنا نشاط، والاثار اللي هي بتاعه الادينوسين بتبدا تتلاشى. عشان كده بيفسر لك ان انت لما بتيجي تذاكر وتشرب قهوه بتفوق، لما بتروح تلعب جيم وبتشرب قهوه قبليها بتحس ان طاقتك البدنيه وتركيزك بقى اعلى بكتير جدا. مش بس كده، الكافيين كمان بيعلي هرمونين مهمين جدا اللي هو السيروتونين والدوبامين، ودول معروفين ان هم هرمونات السعاده. عشان كده يمكن اي اعلان فيه كافيين زي مثلا اعلان الشوكولاته او اعلان القهوه بيبين لك لما حد بيشرب فنجان قهوه او ياكل قطعه شوكولاته ان هو بيروح لعالم من السعاده والخيال والجمال وبيقلل عنده التوتر. كمان الكافيين بيزود الادرينالين، والادرينالين دوت طبعا من الحاجات اللي هي بتقوي ضربات القلب، فبتخلي الاكسجين الواصل للاعضاء اعلى كتير جدا. عشان كده الاكسجين اللي واصل للمخ بيبقى اعلى. لو انت عندك صداع وشربت فنجان قهوه هتلاقي الاكسجين اللي راح للمخ بطريقه كبيره، فهتلاقي الصداع راح بطريقه كبيره جدا. في الصيدليه في معظم دلوقتي المسكنات اللي موجوده معاها كافيين، زي مثلا اشهرهم ماده الباراسيتامول بيحطوا عليها كافيين. منها اولا ان هي تقوي عمل المسكن وفي نفس الوقت تسرع من ادائه، بتسرع من اداء المسكن بنسبه 40%. يعني مثلا عندك الباراسيتامول زي البنادول بيحطوا عليه كافيين ويبقى اسمه بنادول اكسترا، ده بيبقى اقوى حوالي 40 ل 50% من ماده الباراسيتامول العاديه. القهوة من الحاجات اللي هي تعتبر منجم عالي جدا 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 لمضادات الأكسدة، بتقلل نسبة سرطان القولون والكبد والمثانة بنسبة 40%. كمان مضادات الأكسدة اللي موجودة في القهوة بتقي الخلايا الدماغية من الأكسدة. الأكسدة اللي ممكن تحصل في الخلايا الدماغية دي ممكن تؤدي ليه شلل رعاش او زهايمر، فهي بتقلل نسبه الزهايمر والشلل الرعاش بنسبه 30%. لقوا الناس اللي ما بتشربش قهوه اكتر عرضه للامراض دي من الناس اللي بتشرب قهوه. من الحاجات برضو المعروفه جدا الحقنه الشرجيه للقهوه او للبن اللي هي بتنظف الكبد من السموم والشوارد الحره، فبتقلل نسبه سرطان الكبد بنسبه كبيره جدا. القهوه على فكره بتعتبر درجات، ويمكن اعلى انواع مضادات الاكسده موجوده في البن الغامق. يمكن كل ما درجه تحميص البن بتبقى عاليه فمضادات الاكسده بتبقى اعلى. البن الغامق فيه اكتر من 120 نوع من مضادات الاكسده. البن الفاتح بيبقى اقل والبن المتوسط بيبقى اعلى. يعني البن الفاتح بيبقى فيه اقل عدد من مضادات الاكسده، المتوسط بيبقى فيه عدد اكبر شويه. اعلى انواع البن هي البن الغامق، بتضمن ان هي فيها اكتر من 120 نوع من مضادات الاكسده. عشان كده بننصحكم ان انت لما تشرب قهوه تشرب من البن الغامق. من الحاجات كمان اللي بتحافظ على مضادات الاكسده في القهوه او في البن ان انت يكون عندك مطحنه في البيت، بحيث ان الوقت بين شرب
شرب البن وطحن القهوه ما ياخدش وقت كبير، لان لما بتطحن البن ويقعد فتره كبيره بتحصل اكسده لمضادات الاكسده، فبالتالي بيحصل فقد كبير جدا لفعاليتها. فعشان كده لازم يبقى الوقت بين طحن البن واستهلاك القهوه وقت مش كبير. ناس كتيره بتسال وبتهتم بالموضوع ده، هل يا ترى لما اشرب قهوه هخس ولا مش هخس؟ احنا بنقول بسم الله الرحمن الرحيم كده. كل الدراسات اثبتت ان الكافيين او القهوه بتزود معدل الحرق بنسبه 11%، وعلى فكره 11% دي تعتبر نسبه كويسه، لان يمكن في ادويه تخسيس ما بتزودش معدل الحرق بالدرجه دي، فهي نسبه تعتبر كويسه جدا. ويمكن من الحاجات المميزه جدا ان احنا زي ما قلنا ان هي يعني بتزود انتاج الادرينالين والنور ادرينالين، فبالتالي الطاقه اللي انت جسمك بياخدها بتبدا تتوجه للدهون المختزنه، وده بيحافظ على جليكوجين العضلات. وده اللي بيفسر لك ليه لما واحد بيبقى رايح الجيم بيبدا يشرب قهوه قبلها. اولا ان هي تبدا تزود معدل حرقه من دهونه المختزنه، ثانيا هيحافظ له على جليكوجين العضلات. جليكوجين العضلات ده مهم جدا ان هو يحافظ على كتلته العضليه. تاني حاجه الجليكوجين مهم جدا في الاستشفاء، يعني هو لما يلعب ويحس بتعب هيبقى الفتره اللي هي يحس فيها بتعب بتبقى اطول، وفي نفس الوقت يقدر يحصل له ريكفري او استشفاء بطريقه قصيره جدا، فيقدر يحافظ على تمرينه بطريقه كبيره جدا. اتكلمنا على كل فوائد القهوه او معظم فوائد القهوه، فهل يا ترى القهوه كل حاجتها حلوه وملهاش اثار جانبيه زي اي حاجه في العالم؟ كل حاجه ليها حاجه كويسه وحاجه ممكن تكون ليها اثار جانبيه. من اهم الاثار الجانبيه القهوه ان هي ممكن تسهر، بس ان انت ممكن تتجنب الموضوع ده ان انت تنام قبل، او يعني تشرب اخر فنجان قهوه قبل ما تنام ب8 ساعات، يبقى انت كده بتتجنب موضوع ان هي تعمل لك ارق او سهر. من الحاجات برضو ان هي بتبقى مضره للبول. يمكن زمان لما كان حد بيقدم لحد القهوه بيحط له معاها فنجان او كوبايه ميه كبيره، بحيث ان انت تعوض الكميه الميه اللي هتحصل او تفقد من اضرار البول لما تشرب الكافيين. فعشان كده لازم لما تشرب القهوه باستمرار لازم تبقى عندك شرب ميه كتير او فترات طويله، بحيث ان تتجنب موضوع حصوات الكلى او حصوات البول. مسموح لنا ان احنا نشرب لغايه 3 فنجان قهوه في اليوم. لو شربنا اكتر من كده بتبدا بقى الاثار الجانبيه للكافيين تحصل، اللي هي التوتر، سرعه ضربات القلب، السهر، العصبيه. كل الكلام ده ممكن يحصل لما نتجاوز العدد اللي احنا ممكن نشربه من الكافيين، اللي هو 3 فناجين قهوه. ممكن نشرب فنجان، ممكن نشرب 2، ممكن نشرب لغايه 3 فناجين قهوه، بحيث ان احنا ما يحصلناش اي اثار جانبيه للكافيين. ده كان محتوانا عن القهوه. من الحاجات الحلوه جدا في الدنيا ان انت تشرب قهوه وتستفيد منها، بس يا ريت ما نفرطش فيها عشان ما يحصلناش اي اثار جانبيه منها. يا ريت عشاق القهوه كلهم يشاركونا بارائهم وكومنتاتهم في المحتوى ده، ونلتقي باذن الله في محتويات جديده تكون مفيده من جوه الصيدليه.